هيا بس قلت لكم على امطار يابا المياحي العريضة، وهاي شمبانيا وهذا الباسها، باع الباسة البت الكوت المياحية، لك امطار اعطيك اياه جوا القطار، امطار ام القيورة الا تنحش بالمطار، امطار بلعت الا نزل لك النغل بمستشفى ام البيطار، الكوتيه شيطيه ام القيورة لابسه عباية وما زينبيه، شمبانيا على الباس، ايضا امطار المياحيه. شوفوا بنات الكوت ونسوان الكوت ايضا، يا هذا وهذا الباس وهذا الباسس وهذا الباسس ام القيوره، هذا الباسس هذا الباسس باع الباسس باع الباسس هذا الباس، شفتي لك مياحيه ام القيوره، وهذا نشربه على الصرب مالتش، اصعد بروت. حتى الموت وقاعد على البطل. كل واحدة مياحية نجيب الباسة، وعندك الباس آخر راح نجيبه ونقعد عليه انت والباس زينب زنوبة والعباية اللي لابستها ام القيورة مياحية. مبروك على الحرق الكباب السمك المسقوف بالمول، هاريب باريب حارب كذا حارب باريب هاريب. ايضا تهنئة لكم، خرب لشتهم الماتر بالمصطفى الحجي من النمسا واسترزا. اللهم لا شماتة ماتة ماتة دكلوها على الماتة ماتة ماتة.